أصلح فأنه غفور رحيم. اتصلت بي بنت عجيبة أيضا في 16 أو 17 من عمرها. قالت: يا دكتور، أنا، وهي من أحد دول الخليج، قالت: يا دكتور، أنا بنت من أغنى بنات المنطقة، إلى درجة أن عندي طيارة خاصة، طيارة أبوي أستطيع أروح فيها في أي مكان أنا وأصدقائي. قلت: أصدقات ذول الرجال؟ قالت: إذا أن أبوي هو اللي يوديني للدي جي. قلت: وش الدي جي؟ قالت: ما تعرف الدي جي؟ قلت: أنا أعرف كي جي خالد جبير، لكن دي جي ما أعرفها. قالت: الدي جي هو كذا وكذا. قلت: أعوذ بالله، وأبوك هو اللي يوديكي؟ قالت: قلت: مسلم؟ قالت: هو مفروض أنه مسلم لكن لا يصلي ولا يصوم، وأمي لا تصلي ولا تصوم، وأخواني لا يصلون ولا يصومون، وصديقاتي أخواني وأصدقائي أخواتي في البيتنا يعبثون في كل مناسبة، وعندنا الأمور مفتوحة. مليت من المدارس الخاصة الغالية، قلت: أروح المدرسة حكومية. تعرف ليش يا دكتور؟ قلت: لا. قالت: عشان أفسد بنات المسلمين. اتفقت أنا و4 من بناتي، من أخواتي، من زميلاتي، الذين لا نعرف شيء إلا أن نأكل ونشرب، وإذا أردنا 4 أيام في باريس قلنا للطيار يطير بنا هناك، وإذا أردنا 5 أيام في لندن ذهبت في الأربعاء والخميس والجمعة. ولا أحد يقول لي لا أو وينك رايحة، حتى لو أنام خارج البيت. تعبنا من الترف، فقلت أروح لمدرسة خاصة عادية لعلي أفسد بعض البنات وأجيبهم للدي جي. تقول: دخلت تلك المدرسة وأنا لابسة بنطال وكأنني داخلة في مرقص ليلي. فتلقتني الوكيلة. تتلقتني بماذا؟ تلقتني بحضن لم أراه في حياتي أبدا. تلقتني فحضنتني فباستني فقبلتني فحضنتني. قالت لي: يا بنتي وش تبين؟ فبكيت. قلت لها: أبغاك. لا أعلم كيف قلت أبغاك، لكن قلت أبغاك، خرجت مني. فأجلستني: تبين شاهي ولا قهوة؟ قالت: أنا بس أنا إيش تبين يا بنتي؟ فلم أعلم، لم أستطع أن أقول شيء، فرجعت إلى بيتنا. ولكن وجه هذه المرأة الصبوح وجه يا دكتور يتلألأ نورا، وضمتها لي وخمتها لي، غيرت كياني، وأنزلت في قلبي رحمة عجيبة وخشية عجيبة وخوف عجيب. اتصلت بعمتي الوحيدة التي تصلي، قلت: يا عمة أنت موجودة في البيت؟ قالت: إيه. قلت: بجيك. جئتها وأنا لم أراها من 2 أو أكثر. دخلت عليها وأنا متحشمة، فاستغربت: ما هذا التحشم؟ قلت لها: يا عمة أبيك تعلمني كيف أصلي كيف أتوضأ. فلم تقل لي، وكانت حكيمة عمتي، فأيضا ضمتني وقالت: أبشري بخير،
يا دكتور أنا الآن أعاني مع أبوي وأمي وأهلي وأخواني لا يصلون لا يصومون، الموسيقى في بيتنا ماذا أعمل؟ قلت لا يا بنتي، هذولا ما كانوا من شهرين أنت زيهم. قالت إلا. قلت لعل الله يهديهم كما هداك، لكن القضية لا بد لكل شيء سببا. قالت يعني ايش قصدك؟ قلت اصبري عليهم وصابري ورابطي، ولعل الله يهدي بك أمة، وابدأي بأمك. قالت فبدأت بأمها. اتصلت لي بعد 6 أشهر قالت أمي بدأت تصلي، ثم بدأت الأخت بدأت تصلي، الأم بدأت تصلي، العائلة بدأت في الصلاة. بعد 3 سنين بدأ الأب أول مرة في حياته يصلي، وصلى الفجر في جماعة في أول مرة في حياته. بنتي هذه غيرت أمة، حفظت كتاب الله لأنها غنية، فتحت دارا عظيمة في بلدتها، كانت سببا في هداية أمة، نشرت علمها أو نشرت علم العلماء وشرائط الدعاة، وكان لها أثر عظيم. والآن هي تعد، ولو أنها لم تتخرج تكمل كلية الشريعة إلى الآن، وأظنها في آخر سنة، لكنها داعية مميزة وشاعرة عظيمة وإنسانة رقيقة. إنها بحثت عن الثبات وقالت اللهم يا مقلب القلوب ثبتني على دينك، فثبتها العزيز المنان الرحمن الرحيم.